السلام عليكم مشاهدين قناتكم سبع صنايع، مرحبا بكم معايا مجددا في القناة. مرحبا بالناس الجدد، مرحبا بالناس القدام اللي معانا. اليوم ان شاء الله بحول الله ندخل معكم مباشرة في الفيديو. غندير معكم الراندا بالبرشمان، يعني داك الزواق البرشمان اللي كيجي فوق الراندا دابا تخدم معاها من الاول من البداية. كبداية درنا هنايا خدمنا راندا عادية ديال 4 ديال الضربات، هنا خدمت 7 سنتيم. المهم على حسب ديروا 8 7 6 5، غير هو العبار اللي بديتو به غتكملوا به على طول البياسه. هنا خدمت حصيره عادية 4 ديال الضربات، ما بغيتش نضيع لكم فيها الوقت ونطول معكم الفيديو. هانتوما كيف كتشوفوا عندنا حنا هنا 4 ديال الضربات، 1 2 3 4، 4 ديال الضربات. المهم غنكبر باش يبان لكم. الخيط عندنا دائما مبروم على 3، البره رقم 6 باش كنخدموا. غنقز الاولى، هنا باغا ندير جوج عوينات، غنقز الضربة الاولى وغنمشي للثانيه. المهم انا كنمشي معكم دقه دقه، وغنقز عاوتاني هادي وغنمشي للرابعه. يعني كنخلي الاولى وكنضرب الثانية، وكنخلي الثالثة وكنمشي للرابعه، وغندير الضربة في الثوب. دابا هاد العوينة اللي خليت هنايا، هما عندي جوج عوينات غنعمر فيهم كل عوينه كنعمرو فيها جوج ضربات. نقلب الخيط قدامي وغنعمر جوج ديال الضربات في كل عوينه. دائما فيما كنحلو عوينه كنكونوا هابطين بالخدمة كنعوضوها بجوج ديال الضربات. العوينة الثانية حتى هي غندير فيها جوج ديال الضربات، يعني رجعنا دوك 4 الضربات ديالنا رجعناهم. هاد الخدمة راه كتطلع دغيا، كتوجد دغيا، يعني كتطلع بزربه. غنديروا الضربة اللي في الثوب. ها حنا تحصلنا على جوج ديال العوينات. دابا غندير عوينه هنا الوسط، غنضرب هاد العوينة الاولى وغنخلي هادي الثانية وغنمشي للثالثه اللي حداها باش ندير عوينه الوسط بحال هاد الشكل هذا، وغنضرب ديك العوينة الرابعة الاخيرة. صافي، وغندير الضربة ديال الثوب. دابا هنا في هذه المرحلة هذه ركز معايا مزيان. مني في اللحظة اللي غنكون في هذه العوينة هذه اللي درت الوسط غنعمر فيها جوج ضربات، في نفس الوقت غنحبك على دوك العوينات الاولى اللي درنا. هانتوما غير تبعوا معايا الفيديو غتفهموا. هنايا هذوك جوج عوينات غادا نحبك عليهم، وفي نفس الوقت هذيك العوينة اللي درت الوسط غنعمر فيها جوج ضربات. الحبكة ما كنقلبش الخيط القدام، يعني كندير بحال الضربة ديال الراندا، يعني كنغلف ماشي كنحبك، كنغلف، حيت الحبكة كنقلبوا الخيط عندنا. دابا غنقلب الخيط قدامي وغندير جوج ديال الضربات، ولكن في دوك العوينات الاولين بحال هكا. شدوا الخيط مزيان، الخيط ما خصوش يبقى مرخي، بحال هكا كنجرو عندي باش كتجي الخدمة متقونه. دابا دوك العوينة غنعمر فيها جوج ضربات. هاد الضربة الاولى كنزيرها بحال هكا باش كتجمع ليا دوك الخويطات اللي درت في الاول ما يبقاوش مرخيين، وغندير الضربة الثانية. كنخلي الخيط دائما امامي وغنغلف على العوينة الاخرى بجوج ديال الضربات. بحال هكا. هي راه ساهله هاد الخدمة باش تحفظ. كنديروا ضربه في الثوب. ودابا غنبدا عاوتاني غندير جوج عوينات بحال اللي درت في الاول، كما درنا في الاول نقزنا الاولى وضربنا الثانية ونقزنا الثالثة وضربنا الرابعة. دابا مباشرة من الثوب غنمشي للضربه الوسطانيه، هذوك جوج عوينات اللي عمرنا في هذيك غنمشي للضربه الوسطانيه وغنضربها بحال هكا، وغنمشي الاخرى كاع عاوتاني الاخرانية هذه وغنهزها. صافي هي كتخدموها، حتى الفيديو قدامك خدميها هكايا كتحفظيها، صافي كتولي ساهله وكتطلع دغيا هاد الخدمة دغيا كتوجد. غنديروا الضربة في الثوب. دابا غتحفظيها بحال هكا بحال شي قاعدة. مني كنفتح هكا جوج عوينات كنعمر فيهم جوج ضربات، كنعوض فيهم جوج ضربات. مني كنحل عوينه كنعوض فيها جوج ضربات، وانا راجعه كنعوض دوك الضربات وانا كنحبك على العين اللي قبل اللي كنت صاوبت قبل. هانتوما هنا تبعوا معايا، غنعمر هنا جوج ضربات عاديين، غنعوض ديك العوينة بحال هكا، وقبل ما ندوز نعمر العوينة الثانية حتى هي فيها جوج ضربات غنحبك او غنغلف في هاد العوينة هادي، العوينة الكبيرة، وكنزير. شحال ما زيرتو كتجي الخدمة متقونه ومزيانه بحال هكا، وكنزير وغنكمل نعمر في ديك العوينة جوج ضربات. يعني الصف السطر اللي كنكون كنحبك في دوك جوج عوينات كنغلفهم، كندير جوج ضربات في العوينات الوسطانيه، والسطر اللي غنكون كنغلف دوك جوج العوينات كنعمر في ديك الضربة الوسطانيه. كنخالفهم، مرة كندير جوج مرة كندير وحده، مرة كندير جوج مرة وحده، وهي غاده. المهم راه ساهله، ها نتوما كيف كتشوفوا كندير جوج عوينات كنحبك عليهم وكنعمر في العوينة الوسطانيه وهي غاده. كنتمنى الفيديو يكون واضح. المهم هي راه ساهله. صافي دابا هكا غندير عوينه الوسط، ومني غنكون راجعه غنحبك على هذوك الجوج وغنعمر في ديك الوسطانيه، ساهله. شفتوا هنا غنحل ديك العوينة الوسطانيه، صافي وغندير الضربة اللي في الثوب. هنا الكاميرا راه هبطات وانايا ما رديتش البال، سمحوا لي. صافي هنا غنحبك على دوك الجوج وغنعمر جوج ضربات في هذيك الوسطانيه. المرة الجاية غنعمر جوج ضربات في دوك العوينات والوسطانيه غنكون غنحبك عليها بالتناوب. هو دائما كنزيروا الخدمة باش كتجي متقونه. صافي وكنغلف بحال هكا. المهم هو الاتقان، تكون متقونه. هي بدات كتبان هنا الزواقه كيف شفتوا. صافي غنستمر هكا حتى كنكمل. كما الاول درت 7 سنتيم، حتى دابا في هذه غندير 7 سنتيم ونعاود ندير حصيره 7 سنتيم وهي غاده 7 سنتيم حصيره 7 سنتيم بهاد الزواقه اللي وريتكم دابا. المهم غنكملها ونرجع معكم. هانتوما كيف كتشوفوا استمريت بحال هكا، كندير جوج عوينات كنكون راجعه كنعمر فيهم ونحبك على ديك العوينة الوسطانيه وهي غاده بالتناوب حتى كملت 7 سنتيم. دابا مني كملت غنرجع نعوض دوك 4 العوينات اللي كانوا عندي في الاول، 4 ديال الضربات عفوا. غنهز هاد الاولى اللي كتكون بين دوك جوج عوينات، ها هي. الثانية غتكون بين دوك جوج حبكات هنايا. الثالثة كذلك غنهزها بين دوك جوج عوينات هكا، كاينه ضربه، ها هي. والرابعة ها هي، هي ديك الاخرى اللي كاينه من جهة الثوب. دابا رجعت لدوك الربعه ديال الضربات اللي بديت بهم في الاول كاع. ندير الضربة في الثوب، صافي، وغنرجع نعاود نعوض كاع دوك الضربات ديالي. غنعاود نبقى نخدم عادي، حصيره عادية، ما نقص حتى شي ضربه، باش هكا كتمشي الخدمة كاملة مجموعة وكتكون متقونه. كنزيرو يدينا باش كتكون الخدمة متقونه، صافي. ومني غنكمل غنزوقها بالبرشمان اللي بلا ما نطول عليكم الفيديو حتى هو نصورو معكم. فايته درت لكم فيديو فيه الزواق ديال البرشمان، الشبيكه ديال البرشمان وكل شيء. دابا هذه حنا درنا الشبيكه ديال البرشمان ولكن غير بالرانده، هي هذه اللي صورت معكم دابا. والزواق ديال البرشمان كنديرو غير في الجنيبات بحال هكايا، صافي. كي شفتوها نتوما كتجي بحال هكا على طول بياسه من الفوق حتى لتحت، كتجي بحال هكايا. كندير 7 حصيره، 7 هاد بحال الشبيكه ديال البرشمان، وهي غادا حتى كنكمل وغنوريكم الشكل النهائي كيفاش كتجي من بعد ما كنزوقوها بالبرشمان بلون مغاير. كتجي على هاد الشكل هذا. انا المهم درت زواقه خفيفة، وانتم لكم الاختيار، بغيتو ديروا زواق البرشمان، بغيتو فوق ديك الحصيرة ديروا رباطي عادي، طرز رباطي ولا البريد ولا اللي بغيتو، كيبقى لكم الاختيار. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منه. مهم التطبيق ديال هاد الزواقه ديال البرشمان اللي دابا يعني هي خرجت شحال هادي، ولكن دابا بزاف ولاو كيديروها. والى.